انت طالق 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 غير. لا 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 لا. انتهاء أجمل وأروع قصة حب بعد عدنان وليلى وعنتر وعبلة وقيس وهاجر. مين اللي بعدهم يا جماعة؟ أبو عبد الرحمن وأم عبد الرحمن. بعد ما كان العشق والحب مال قلوبنا وقلوبهم، وعلى البرنامج نشوفهم يا أرض الشدة ما حدا قدي. انا بحبك انا بحبك انا بحبك. والحب هيك عم يشرشر منهم. يعني أبو عبد الرحمن انقبع شنه من الحب، أبعد راسه بحبه لأم عبد الرحمن. خالته أم عبد الرحمن اليوم بلا عريس يا جماعة، صار الطلاق على ال live، لأنه الطلاق بالبيت ما عاد له طعمة، وما بيجيب views وما بيجيب دعم على ال live ولا يجيب أسد. كان أول يخافوا من الفضيحة، هلأ الفضيحة بتجيب متابعين وبتجيب دعم على اللايفات. لقوا مين وسطاء الخير؟ جماعة التيك توك قاعدين عم يحلوا المشكلة بعد ما الزلمة شايفينه مطلقها 50 طلاق، ولسه بيقول له طولي بالك يا أم عبد الرحمن، وهذا بيقول له طول بالك يا أبو عبد الرحمن، وعم يحلوها على أساس ما بيعرفوا إنه مين ما بقى يقدر يحلها لحتى يتجوزها واحد ثاني. فهالزمان اللي وصلنا له، العيب منهم ولا مننا؟